شفت جروح. إذا بدي أقوم أرقص يتمسخروا علي، بيقولوا لي اقعد، هلا صرت عم بعلمهم. وغرورقت في الجنس. ضغطي قشط. بدك مي وسكر أو شيء؟ ضغطي قشط قلبي هذا. كله طلع له بوسي إلا أنا ما كان يبوسني. بس مش بوش أبوش. خد على خد. مش أي سبب كان بيخلي البابا يستقيل. بتعتقد في أسباب غير اللي انعلنت؟ إن شاء الله يكون عنده شي يومين ثلاثة فراغ بدي أعترف. بين السما والصوم. حديث البلد الخميس عشرة إلا ثلث المساء على MTV.